السلام عليكم، مسخير عليكم كما عودناكم دائما مع الجديد وديما مع المفاجآت. اليوم زدنا درنا لكم تخفيضات في ال bottes. بسم الله، نعت لهم les modèles. لا، عندنا les modèles، هذا فيه trois couleurs. نعت les couleurs ملاح. هذا فيه في ال marron، فيه في ال noir، فيه في couleur هذه في الطابع. هذا بعناه 350، درنا له اليوم 250. 250. زيد لهم في ال peau de chameau هذاك. فيه في ال peau de chameau، هذا فيه trois couleurs، فيه في ال marron، فيه في ال vert rose. deux برك deux. هذاك ال noir تاعو كمل، هذاك موديل واحد اخر، نعت لهم هذا. هذا. هذا ثاني 250. ما شاء الله، بيبان كان الموديل هذا. اه، خاطي هذاك، زيد لهم. هذا. شوف خاطي. هذا. هذا ثاني 250. هذا 250. فيه ال marron، فيه ال noir، هاي ال noir تاعو. هذا ال noir تاعو. ايه. ربي يبارك، كان الموديل هذا. هذاك ثاني ديرلو 250. deux couleurs، في ال marron، في ال noir. ايه، زيد نعت لهم ال marron. هاي ال marron تاعو. مريقل. كاين الموديل هذا فرنسي. روح تزيد لهم حتى الفرنسي هذا. قداه ديرلو؟ ديرلو 250. حتى هذا. بيع 360 لا والو، ناقصه 110,000. زيد هذاك، هي مريقل هيك خاطي. هي بيعوا. مرحبا بالجميع. زيد. نزيدو لهم الفرنسي حتى هما. زيد برك زيد. هذا. قد هذا. خاطي خاطي l'essentiel. مرحبا بالجميع وشكرا.